هذه الرقية لتحصين البيوت من الأسحار والأرصاد والعيون والحساد والشياطين بحول الله وقوته. بسم الله وتوكلنا على الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم يا ربنا يا ذا الجلال يا ربنا يا ذا الملكوت يا ربنا يا ذا العرش المجيد يا ربنا يا فعالا لما يريد يا ربنا يا علام الغيوب يا عالما بالأسرار يا من يعلم ما أخفى الشياطين ويعلم ما أخفى السحرة سألناك يا ربنا بعلمك سألناك يا ربنا بقدرتك سألناك يا ربنا بكلماتك يا ربنا يا ذا الجلال طهر البيوت طهر البيوت من الأسحار طهر يا ربنا البيوت من العيون طهر البيوت من النظرات طهر البيوت من نفخ الشياطين طهر البيوت من عقد الشياطين طهر البيوت من عقد الشياطين طهر البيوت من حصون الشياطين يا ربنا طهر البيوت من تحصينات السحرة طهر يا ربنا البيوت من كل رصد وضعوه من كل سحر دفنوه من كل سحر رشوه من كل طلسم كتبوه من كل عزيمة قرأوها طهر بكلماتك بقوتك بقدرتك بعلوك بجبروتك طهر بملكوتك طهر بكبريائك طهر يا ذا الجلال طهر البيوت تطهيرا حصن البيوت بكلماتك من الأسحار من كل ربط طهر البيوت يا ربنا يا عالما بالخفايا يا علام الغيوب يا من يعلم ما صنع السحرة يا من يعلم ما أخفت الشياطين يا ربنا أبطل يا ربنا كل ربط في البيوت أبطل يا قوي يا عزيز كل ربط في البيوت أبطل بعلمك كل ربط في البيوت أبطل يا ربنا كل ربط في البيوت كل حبس في البيوت أبطل بقدرتك يا ذا الجلال والإكرام.
يا ربنا يا ربنا أخرج خدام الأسحار من البيوت، أخرج خدام الأسحار، اطردهم من البيوت، حصن البيوت من كل مراقب، حصن البيوت من الشياطين، من الجان، من كل معتد أثيم. بسم الله على البيوت، بسم الله على الزوايا والأركان والأسقف، بسم الله على البيوت والمطابخ والغرف وغرف النوم. بسم الله أحاطت بالبيوت، بسم الله يحرق كل معتدي، بسم الله وبكلماته يخرج كل شيطان. بسم الله الأول والآخر، بسم الله الظاهر والباطن، بسم الله المحيط، بسم الله الذي هو بكل شيء محيط. حصنت البيوت بسم الله، حصنت البيوت بسم الله وبكلمات الله، حصنت البيوت من الشياطين. بسم الله حصنت البيوت على كل ما كتبوه على الأرض، على الصور، على الملابس، على الأثاث، ما كتبوه على الفراش يبطل ما عزموه. حصن البيوت من الشياطين، اللهم حصن البيوت من الشياطين، حصن البيوت من كل حارس مراقب، من كل مدد وخادم، من كل تابعة وتابعة. حصنت البيوت بأسماء الله وكلماته. يا ربنا يا عظيم يا عليم يا قهار يا قوي يا قادر يا ذا السلطان والجبروت يا ذا العرش العظيم، طهر بكلماتك البيوت تطهيرا. بسم الله على الأعتاب والأبواب، بسم الله على المداخل والممرات، بسم الله على الطرقات، بسم الله على السلالم، بسم الله على البيوت. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.